بسم الله الرحمن الرحيم. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم على خير خلقك سيدنا محمد، وبعد، فقد انتهينا في اللقاء السابق إلى خواطرنا الإيمانية نحو قول الله في المنافقين: وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. شو التناقض؟ يبقى لهم حياتين: حياة بينهم وبين أتباعهم أو أحبابهم أو مصطبتهم، وبين المؤمنون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. انظروا إلى دقة الأداء في قول الله: وإذا خلوا إلى شياطينهم. الشيطان هو الدس الخفي، الدس الخفي، وده يحتاج لمجاهرة ولا لخلوة؟ شوف الدقة بقى الأداء. وإذا خلوا إلى، يبقى ده كلام لا يقال إلا في خلوة، ما يقالش في نجوى في جلوة أبدا. وما دام الكلام لا يقال إلا في خلوة، يبقى هناك علن يفضحه، هناك علن يفضحه. ولذلك تجد غير المستقيم يحاول جاهدا أن يستر مجال حركته في عدم الاستقامة. محاولته أن يستتر شهادة منه بأن ما يفعله جرم وقبيح. كل يحاول أن يستتر يبقى معناه إيه؟ معناه الشهادة من نفسه أن ذلك جرم وقبيح. وأيضا لا يحب أحدا يعلمه، وما دام لا يحب أحدا يعلمه تبقى برضه قبيحة ولا مش قبيحة؟ يبقى قبيحة. يبقى زي ما قلنا إن القيم هي القيم حتى عند مين؟ حتى عند المنحرف. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. شوفوا الأداء كده. آمنا هنا كان المفروض وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا لم نؤمن. مش هم قالوا آمنا هناك؟ يقول للمقابل لم نؤمن. إنما في حاجة يسموها جملة فعلية وفي جملة اسمية. الجملة الفعلية دي تدل على التجدد، إنما الجملة الاسمية تدل على الثبوت. فهم مع الذين آمنوا مذبذبين يقولوا آمنا، والإيمان مش ثابت، هيضيع. وبعدين لما يقابلوهم تاني يقولوا آمنا. في الفترة بين القولين آمنا بيبقى فيه بيبقى فيه كفر، يبقى إذن تجدد. إنما لما يخلقوا إلى شياطينهم على طبيعتهم قالوا إنا معكم، لأن دي لا تزايلهم. إنا معكم، إن مع الشياطين بتوعهم ما بتفارقهمش، إنما آمنا بتفارقهم. بتبقى على لسانهم متى؟ حين يقابلون المؤمنين. ولكن إنا معكم سواء كانوا معهم ولا مش معهم. يبقى دي لازمة ودي بتتجدد. يبقى شو الدقة الأدائية في القرآن. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم. كلمة شياطينهم دي زي ما قلنا تدل على الدس الخفي. وكان من الممكن أن يتنبه هؤلاء إلى أن الذين يدسون لهم دسا خفيا زي فعل الشياطين لا يمكنهم أن يوجهوا حجة بمنطق. ما البيدس خفي ليه؟ لو كان عنده منطقية في الأشياء يوم يعرضها يعرضها علنا، يعرضها علنا. يبقى إذا ما دام كان فيه دس ويقعد يودود له ويقول له الكلام ده، كان يجب إنه يعرف إنه لأنه لو أمر مفروض فطريا أنه أمر مستقيم ما كانش في حاجة إلى إلى أن يدس دسا خفي. ولذلك لا يدس دائما ولا يبيت دائما إلا الشر. نعم. الله يستهزئ بهم ما دامها قالوا إنا نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم. شوف بالك بقى إذا هزأ الله من عبد، إذا هزأ الله من عبد يقول له طيب أنت نافقت كده وأظهرت بلسانك ما ليس في جنانك ولا في قلبك، طيب إحنا برضو هنعاملك كده.
هنقبل منك ظواهر الاشياء، نناكحك يعني نتجوز منك وتتجوز منا، ونورثك وتدفن معنا، يعني نجري عليك احكام ايه؟ ولكنها ننوي لك انك تخلد لا في النار ولكن في الدرك الاسفل من النار. زي انت ما عملتنا بالخداع وعملت لك ظاهر ولك باطن، فكذلك نحن لنا ظاهر نعاملك به الآن احتراما لإعلامك بأنه لا إله إلا الله. فما كان لإنسان أن يقولها لا إله إلا الله ويشهد أن محمد رسول الله ثم نعرضه بعد ذلك عرض الكافرين. نقول له احنا هنحترم العلانية دي، وما دام انت لك ظاهر وباطن فاسمح لنا احنا الاخرين يكون لنا ظاهر وباطن. ولا اشمعنى انت يعني؟ انت اللي شاطر؟ انت اللي مكار؟ لا، خلينا ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. يبقى اذن احنا هنعاملك بجنس ايه؟ ما عملتنا به. انت لك معنا ظاهر وباطن، سيكون لنا ايضا معك ظاهر وباطن. ظاهرك اننا نعاملك معاملة المسلمين خلاص، ولكن في الباطن نعمل فيك ايه؟ في الدرك الاسفل. يبقى ليه حتى ما نسويكش بالكافر؟ ما نسويكش حتى بالكافر لانك اشد منه، لانك انت اصلك انت انتفعت بظاهرية الايمان، فلازم نعوضها لك ذلة كفر. يبقى اذن الحق سبحانه وتعالى لما بيقول إنا مستهزئون، قال طيب ما دام انتم بتستهزئوا وبتقولوا الكلام كده، احنا برضه هنعمل ايه؟ هنستهزئ. الله ايه؟ يستهزئ بهم. والاستهزاء اللي هي السخرية، استهزأ واستسخر وهزأ وسخر، كل دي الألفاظ بتدل على ايه؟ أن تحاول أن تضحك الغير أو أن تضحك على الغير. انتوا طبعا بتقرأوا في قصار الصور ويل لكل همزة لمزة. الهمزة واللمزة اللي يهمز الناس ولو بالإشارة حتى، يعني خلي واحد ماشي كده مثلا، افرض ان هو أعرج وبعدين يخليه بعد ما هو في قفاه كده ويزك مثلا، يعمل له كده لأنه مثلا أعور، أي حاجة يعني يهزأ يا بالإشارة يا بالإيه يا بالكلام. يبقى فيه همزة ولمزة. الهمزة واللمزة هو الذي يهمز غيره، والهمزة بالسكون بقى ديكها ايه؟ همزة، ضم الهاء وفتح الايه؟ الميم خلاص. انما ديا همزة زي ضحكة. يبقى ضحكة الناس تضحك عليه، ضحكة يضحك من الناس، وضحكة يضحكوا عليه الايه؟ يضحكوا عليه الايه؟ يضحكوا عليه الناس. خدوا بالكم من الفرق ده لما تجيبها بالتحرك كده. ضحكة غير ضحكة. ضحكة يعني ايه؟ مفهوم؟ وضحكة الناس تضحك ايه؟ تضحك عليه. الهمز بقى الاستهزاء ده انك انت تقعد تسخر من واحد، معناها انه كان يجب ان يكون على شيء انت تحبه، كان يجب ان يكون، فانت تسخر منه. نقول له ده السخريه بقى دي علامه ايه؟ عدم الايمانيه في النفس لمخلوقيه لاله واحد. نعم، مخلوقيه لإله واحد، لأن الصنعة لا عمل لها مع صانعها. فأنت حين تعيب كرسيا مش حقك انك تعيب الكرسي، انما تعيب اللي عمل الكرسي. إذا فساعة تسخر من إنسان، الإنسان لا حيلة له في صنع نفسه. يبقى إذا امال بتسخر من مين بقى؟ يبقى إذا الحق أنك تسخر من خلق الله. يبقى إذا نقول له كمان وانت غبي البعيد. ليه؟ لأن فوقك انت سخرت من خلق الله، ما قدرتش ما تفضل به الله على من سخرت منه في خصلة في بقية الخصال. ولذلك ربنا قال عسى أن يكونوا خيرا منهم، يعني في خصلة تانية، في ملكة من ملكات النفس الأخرى. واحنا قلنا قديما إن مجموع كل إنسان
يساوي مجموع كل انسان. انا احسن منك في حاجه، غيري احسن مني في 1000 حاجه. يبقى اذا لازم الواحد ايه؟ يتوازن. نيجي نقول له طيب وكان من المعقول ان تسخر من المساوي، لكن انت تسخر من اللي ما انتش مساويه، هذا هو الحمق. وانت ما دام قلت يخادعون الله والذين امنوا، يجب ان لا تفصل اي عمل مع المؤمن مع رب المؤمن. كل عمل مع المؤمن لازم تلحظ فيه مين؟ رب المؤمن. يبقى اذا استهزأت بمؤمن لايمانه ما تفصلش الاستهزاء عن مين؟ عن الرب. تبقى اذا من الحمق انك انت تهزأ من غير مساو. اهزأ من مساوي ويا بعض كده تبقى بصرة، انما تيجي تهزأ من غير مساوي. يبقى اذا ادي معنى انهم يستهزئون بالمؤمنين، ولكن الجواب عند الله يستهزئ بهم. كان المفروض يقولوا والمؤمنون يستهزئون بهم. ربنا لحم نفسه بالمؤمن، لحم نفسه بالمؤمن، والمؤمن لحم نفسه به. فأي عمل يتوجه إلى المؤمن يبقى يتوجه إلى رب المؤمن. يبقى إذا منطقي حين يقولون إنما نحن مستهزئون أن يقول الله لهم إيه؟ الله يستهزئ بهم. الله يستهزئ إيه بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. يمد، المد أن تزيد في الشيء، بس مرة تزيد في الشيء من ذاته وتزيد في الشيء من خارج عنه. يعني ايه؟ يعني مثلا معايا حتة أستك، الأستك لما بيبقى في الاعتدال الطبيعي يبقى له طول، تقوم انت تروح ايه؟ مده. انت مديته، اديته زيادة بس من ذاته، اديته زيادة من ذاته. جبت فتلة خيط وبعدين جبت فتلة خيط تانية ربطتها فيه، تبقى انت مديته بس من ايه؟ من غيره. ادي الفرق بين ان مده وامده. يبقى مده وايه؟ ان مديته الاثنين ينفعهم هنا، الاثنين ينفعهم هنا. ليه؟ لان هم كل ما يعملوا عملية نفاق يزدادوا من نفسهم وربنا يزودهم برد، يبقى جايلهم منين؟ ومن نفسهم ايضا. يبقى من الايه؟ من العمليتين اثنين. ويمدهم في طغيانهم يعمهون. العمى عمى عين ميم هي، وعندنا عمى اللي هي العين والميم والالف الايه اللي مكسوره اللي بترسم ايه؟ ياء. يبقى الخلاف في الحرف الاخير، الخلاف في الحرف الاخير. دي بالالف اللي هي اللي معموله الف، ودي بالايه؟ بالهي. الخلاف في الحرفين دول خلى خلاف في الموضوع. يبقى العمى عمى البصر، والعمى هو عمى البصيره. والعمى هو عمى البصيره. ويعمهون يبقى يتخبطون، ولا العمى ينشأ منه التخبط، سواء كان التخبط الحسية اللي يبقى في العمل البصري، أو تخبط في الأمور المعنوية وفي القيم وفي مناهج الحياة البصيرة. يبقى ده في الايه؟ في البصيرة. وربنا قال الأهم هو البصيرة، فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. ليه؟ أم قال لك لأن كل ما كان أمرا ماديا يمكنك أن تستعيض عنه بأمر مادي. يعني أعمى ما عندوش بصر، من الممكن أن يأخذ بصر غيره ويقول له الطريق فين ويمد ومش عارف ايه. انما لما تكون الظلمانيه في البصيره بقى ما احنا شايفينها يبقى ده تخبط ولا لا؟ يعمهون يبقى يتحيرون ويتخبطون. وقول بقى فيها ما شئت من الايه؟ ما شئت من تناقضات حركه الايه؟ حركه الحياه. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى. ساعة ما تسمع كلمة اشترى تقوم تفهم ان فيه صفقة، مش كده؟ الصفقة تتطلب ثمنا ومثمن. ساعة
تبذل أنت ثمنا معترفا به في الثمنية، يعني زي النقد، يقال إنك اشتريت، وهو يديك سلعة. الكلام ده دلوقتي، إنما كان زمان السلع أثمان لبعضها قبل ما تخترع النقود. قبل ما تخترع إيه؟ النقود. كانت السلع ثمن لإيه؟ لبعضها، ما فيش نقود. لكن لما بقت فيه نقود وأصبحت النقود هي الإيه؟ القيمة اللي معترف بها، يبقى إذا بذلت القيمة المعترف بها اللي هي الثمن ديا، يبقى أنت إيه؟ شاري. واللي بيعرض سلعة يبقى بائع. ما دام اشتروا يبقى فيه بياعة ولا لا؟ طيب لو ضروري كده اشتروا الضلالة، يبقى دي اللي احنا ايه؟ جبناها، دفعنا ثمنها ايه؟ الهدى. يبقى اذا اشتروا الضلالة بالهدى، فكأن الهدى ثمن والضلالة سلعة، مش كده؟ ويشترط في الثمن أن يكون معك علشان تدفعه وتاخد الضلالة. هل كان معهم الهدى؟ اشتروا الضلالة بالهدى. يبقى لازم بقى المادة دي تفيد انه كان معهم ايه؟ هدى. قال لك الذي يمكن من الهدى ولا يأخذه يبقى كم معاه. مكنوا من الهدى دلالات وكتب منزلة وإقناع وجدل، يبقى إذن كم معاهم الإيه؟ فقالوا لا مش عايزين الهدى ده واحنا عايزين الضلال، راحوا إيه؟ سايبين الهدى وخدوا الإيه؟ وخدوا الضلال. أو الهدى الفطري. الهدى الأصل في الإنسان إنه بالفطرة، وبعدين تطرأ عليه الإيه؟ يبقى إذن اشتروا الضلالة بالهدى كأنهم كانوا ممكنين من الهدى، فلم يختاروه واختاروا الضلالة. يبقى إذن اشتروا معناه إيه؟ اختاروا الضلالة على الهدى. اختاروا الضلالة، يبقى هديناه النجدين، موجود ده وده خلاص، وممكن ان يكون كذا وكذا وكذا، ما عملش، يبقى اكنه استغنى عنده وخد ايه؟ كما تستغني انت ايها الشاري عن الثمن لتاخذ الايه؟ السلعه. اشتروا الضلاله بالايه؟ اشتروا الضلاله بالهدى. وبعد ذلك يقول فما ربحت تجارتهم. هنا لازم تفهم ان في دقه هنا في تناول الايه، لان التجاره بيع وشراء. اللي بيعمل العملية دي بيعلم الشاري مستهلك، مش كده؟ والبائع مش ضروري منتج، يمكن وسيط بين المنتج وبين المستهلك، وسيط بين المنتج والمستهلك. حظه العملية دي اللي هو الوسيط بين الاثنين، لا، الوسيط بين الاثنين ده بنسميه ايه؟ تاجر، وبنسمي العملية تجارة. يبقى التجارة هي ايه بقى؟ تجارة وساطة بين مستهلك ومنتج. ساعة تيجي للمستهلك والمنتج، يبقى علاقتك مع مين اولا؟ مع المستهلك ولا مع المنتج؟ مع المنتج. إلا أن يكون في عملية إنك أنت تبيع مسبق، تبيع مسبق. إنما الأصل فيها إيه؟ إنك أنت تتعامل مع مين؟ مع المنتج. ولو في نيتك حتى وإن بعت صفقة كده على إنك أنت تبقى تشتريها، برضو هي متوقفة إنفاذا على أن تتصل بالمنتج، وبعدين تبتدي تدي للمستهلك تبيع. ما حظك من هذه الحركة؟ أن تكسب. إذا ما كسبت يقال ربحت التجارة، وإذا ما كسبتش هل يقال خسرت ولا ما خسرتش ولا عملت توازن؟ إذا ما كسبش ولا ما خسرش يبقى توازن. وإن قلت
يبقى خسر. قول الله فما ربحت تجارتهم، ما دام الحكايه بيع بقى، لا ما ربحت تجارتهم يبقى ما خسروش. مش كده؟ قال لك لا، خد بالك من الآية بقى. فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين، يعني ما فضلش لهم الأصل حتى، ما فضلش لهم الايه؟ ما فضلش لهم الاصل، لان لما تيجي تقول فما ربحت يقول لك يمكن فضل الاصل، نقول له لا، وما كانوا، ما دام اشتروا الضلاله بالهدى. اوعى تفتكر انهم خسروا بس الربح، ده هم كمان ما كانوا ايه؟ يبقى خسروا الايه؟ الربح وراس الايه؟ وراس المال. ايه السبب في انه يجيب العمليه دي؟ قال لك لان التاجر لولا تعلق نفسه بامل الربح ما اقبل على التجاره. لولا تعلق نفسه بامل الربح ما اقبل على الايه؟ على فبيجي يفجعه في الامل الزائد، بيجي يفجعه في وبعدين يقول له، وعلشان يمدله في الفجيعه كم القرآن بقى له أداءات غريبة. يوم لما يقول فما ربحت، يوم يمكن تستشرف النفس إن الصفقة يعني تبقى زي بعضها، وبعدين يروح ضربه القلم الثاني يقول له وما كانوا إيه؟ وما كانوا مهتدين. يقول لك إيه؟ اسمه تصعيد للفجيعة. تصعيد للفجيعة دي يعني لا مؤاخذة، تصعد الفجيعة إزاي؟ افرض إنك أنت واحد عايز تعذبه زي ما كانوا بيعملوا، وبعدين يقطع عطشان ويستغيث ويطلب كوب ماء، يقوم بعد مده كده يروح جايب له الايه؟ الكوب الماء ومقبل عليه. ساعه ما يجيب له الكوب الماء ده ابتداء مطمع ثري الظمأ، يقوم هذا ما يخليش على المرتبه المتساويه، لا نقلوا الى مرتبه الامل في ري الايه؟ هو كان عطشان، يا ريته فضلوا عطشان، لا نقله الى الامل في ري هذا الظمأ بالكوب الماء جاي كده 24 وبعدين يمسكه كده ويجي على بقه يروح هوب وضربه على الارض. تلك هي تصعيد الفجيعه. تصعيد الايه؟ تصعيد الفجيعه. يجي مثلا مما قيل في الله يستهزئ بهم انهم في الاخره يفتح له باب كده الى الجنه ويشوف الناس متنعمين والجنه ومش عارف ايه، يقوم يقول يمكن ربنا بقى يعني حن علينا بقى، يوم تستشرف نفسه الى انهم سيخرجون من العذاب وما الباب انفتح ليه؟ وبعد ذلك ساعه ما يتجهوا للباب كده يروح مقفول الباب في وشهم. الله، من ضمن الايه؟ من ضمن الاستهزاء، من ضمن الاستهزاء. يبقى اذا ده اسمه تصعيد الايه؟ تصعيد الفجيعه. شوف القرآن بقى يعالجها ازاي في الآخرة، يقول وإن يستغيثوا يغاثوا. طب إذا قيل إن يستغيثوا يغاثوا، فهمت من يغاثوا يعني إيه؟ أم قال يغاثوا بس بماء كالمهل يشوي الوجوه. يبقى إذا ده اسمه إيه؟ تصعيد العذاب، تصعيد الإيه؟ تصعيد الفجيعة. العملية النفاقية اللي ربنا شرحها في هذه الآيات عملية عايزة بحث نفسي علشان نشوف المنافق ده هل له إنسانية، هل له كرامة إنسان، يعني هل له رجولة، يعني له كرامة رجل ولا إيه؟ قال لك الذي يمكر ويكيل ويبيت تلك أمور لا تدل إلا على ضعفه، لأن القوي لا يمكر ولا يبيت. ليه؟ قال لك لأنه يواجه الأحداث بقوته، ولكن المنافق ما عندوش قوة لواجه الأحداث، فراح متمالئ ظاهرا على أنه يهادن الإيه؟ يهادن الأحداث. إذن التمزق اللي عند المنافقين، الاضطراب، الأرجحة ديا، الله يريد أن يجليها ويبينها للناس. الحق سبحانه وتعالى
حين يريد أن يجلي قضية قد تغمض على بعض الناس يشرحها بمثل معروف للناس، بمثل معروف للناس، ولذلك يضرب لنا الأمثال. الأمثال معناها إيه؟ الأمثال جمع مثل، والمثل هو الشبه، زي المثل زي الشبه، مثل ومثل مش كده، وشبه وشبه. يعني الحالة دي زي ايه؟ زي الحالة دي. يبقى ده اسمها ايه؟ يعني ان كنت انت الحكاية دي غامضة عليك اهي دي زي دي. ايوه دي زي دي. ولذلك كانت الامثال باب من ابواب الادب العريقة في الادب العربي، هي والحكمة الاثنين، المثل والايه؟ والحكمة. المثل انك انت تجيب الاول حاجة حصلت فقيل فيها قول موجز وجميل ومعبر، ومن احنا قلنا القول ده والله جميل قوي، ده احنا يصح ناخده لكل حالة زي كده، نصح اننا ناخده لايه؟ لكل حالة زي دي تمام كده. زي ايه مثلا كده؟ يجي مثلا ملك من الملوك كان يريد أن يخطب فتاة من فتيات العرب، وأرسل لها خاطبة يقال لها اسمها عصام. اسمها ايه؟ عصام. فأرسلها عشان تخطب له. معنى خاطبة هتروح بقى وتشوفها وتبص لها وتشمها وتعمل الحاجات دي عشان تديله يعني صورة. فلما ذهبت وأقبلت عليه قال لها ما وراءك يا عصام؟ ما وراءك يا عصام، يعني ايه النتيجة التي جئت بها؟ قالت له أبدى المخض عن الزبد. أبدى المخض عن الزبد. المخض تعرفوه؟ المخض انك تجيب اللبن الحليب وتحطه في القربة اياها وتقعد تعمل كده عشان تفصل الزبد عن الايه؟ مرة تقعد تتعب ولا تجيش ايه؟ ما تطلعش الزبدة. أبدى المخض عن الزبد دي عملية بتتعمل ولا لا؟ بنخض ونطلع زبدة. فصارت تضرب مثلا لكل عمل أنتج. تيجي للولد اللي ذاكر ويجي يقول لك يا بابا أنا نجحت، تقول له ايه؟ أبدى المخض عن الزبد. أبدى المخض، جماعة راحوا في حاجة ونجحت، تقول برضو أبدى المخض عن الايه؟ إذا تجيب الحكاية هي القديمة. يبقى المثل قول مشهور شبه مضربه، يعني اللي انت بتضربه له ده بالاصل بتاعه بالاصل وما تغيروش، يفضل ايه؟ اذا ارسلت رجلا الان في طلب وقعدت تنتظر الى ان يجيئك بالنتيجة، تقوم تقول له ما وراءك يا عصام، خطاب الانثى تمام. لان المثل جه ازاي؟ لأن جاء من عصام اللي هي المرأة، فصار يطلق للرجل برضه، تقول له ما وراءك يا عصام. يقول ولذلك فيه لغز، ومتى يكون تأنيس الذكر شرفا؟ ما وراءك يا عصام، وإن كان إيه؟ راجل. طب وإن كانوا اثنين برضه تقول ما تغيرش، لا في التذكير ولا في التأنيس ولا في المثنى ولا في الجمع، مالك دعوة بالحكاية، تجيب من هو الأمثال لا تغير، تقول ما وراءك يا عصام. وتقول في كل عمل ظهرت له فائدة ونتيجة أبدى المخض عن الزبد. بتجيبها في عملية ايه؟ عملية حسية. عملية حسية كانت مشهورة عند المين؟ عند العرب وملموسة. يبقى إذن الحق سبحانه وتعالى سيضرب للمنافقين الذين تحدث عنهم هذا الحديث الطويل مثلين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا لنجلي المثلين في قول الله مثلهم ومثلهم. وإلى لقاء آخر إن شاء الله.